واش عارف شحال كتجيهم ديال الضو في الشهر في الحرم المكي؟ غنقول لك الرقم غتصدم. شحال اسيدي؟ كاع 10 المليون؟ لا. 100 مليون؟ زيد. شحال؟ مليار؟ زيد. تاش كتقول؟ في الحرم المكي كتجيهم 4 المليار سنتيم ديال الضوء في الشهر. كيفاش؟ ايه الشريف. وهذا المبلغ اللي نشرته القناة الاخبارية السعودية، قالت لك بانهم كتجيهم تقريبا 15 مليون ريال سعودي ديال الضوء في الشهر. تا الضوء كامل كيفاش كيستهلكوه؟ نبدا لك باهم الاشياء. اول حاجة عندهم نظام ديال التبريد ولا محطات ديال التبريد اللي كتعتبروا اكبر محطات ديال التبريد في العالم كامل، كاينين في الحرم المكي. المحطة الاولى كتنتج تقريبا 35 الف طن ديال التبريد، والمحطه الثانية كتنتج تقريبا 120 الف طن ديال التبريد. من غير التبريد، اراك لي سيدي شحال ديال البيفان كاينين تمايا. قالك تقريبا كاين 8000 سماعه اللي كاينه في الحرم. علاش كاينه 8000 سماعه؟ راه حيت هذا كتعتبر احسن نظام صوتي في العالم، كنا دوينا عليه في حلقة سابقه. شحال كاينه سيدي من كاميرا ديال المراقبة؟ كاينه قال لك 8000 كاميرا ديال المراقبة. شحال كاينه من بوله؟ قال لك اسيدي كاينه 120 الف وحده ديال الاناره. واخا كاين نظام ديال التبريد كيحتاجوا هذوك الفرفارات. شحال تقول كاينه من فرفاره؟ كاينه 4323 مروحة. ايوا سيدي الا مشيتي للحرم غيبان لك كاينين واحد الدروج ديال الضوء، هذوك السلالم الكهربائية. شحال كاين من واحد؟ كاين 519 سلم كهربائي. ولا درتي في الحرم كاين واحد الشاشة تفاعلية بحال التلفازات وكيخدموا ب 16 لغة مختلفة. شحال كاينه من شاشة؟ 100 تلفازه. ايوا غير هاد البركة هادي شحال بغيتي تستهلك لك ديال الضوء؟ 4000 ريال. علاش هادشي كامل؟ لحقاش الحرم كيستقبل تقريبا كل عام 20 مليون زائر. مثلا في الليلة ديال 27 من رمضان راه كيصلي فيه اكثر من 2.5 مليون مصلي. الطواليطات فيه تقريبا شي 13000 مرحاض. العمال ديال النظافة كاين شي 1800 عامل ديال النظافة. الحاويات ديال اللي كيتلاح فيهم الزبل كاين تقريبا 2000 وحده واللي خصهم يتنقاو. وعزيز كاين 40000 سجادة في الحرم. وطبيعة الحال بزاف ديال الارقام كبيرة اللي عندها علاقة بالحرم نجي نذكروها كاملين ما غنساليوش. وطبيعه الحال باش تنظم هادشي كامل خاصك خدمة نقية، لان هاد الخدمة خاصك ديرها 24 ساعة على 24، ما كاينش الوقوف. هنا كنوصل لنهاية ديال الفيديو. الا جاتنا شحال كتجيهم في الماء راه غادي نقولوها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. وزيد كادي.